ها إمام بودا هي خطيه غرنجلين أمات نميتشي سن دابت هالكن سني بوتو دابت يجي شاخت أمات أمو أنك تكو صلاتي خام بودا يو ديه بيتي ويا سادن فتن ندبي أرد ديه تيغد بروانا جاوز يقولوا جتوك مسجد صلاة نبيرا هي خطيه تما ياجي ثوري توك همنو تفتن نو بكي سان دكان اللي وانا غري كونو قدما باني بكما بنافا إنا لله وإنا إليه راجعون نوتي تشود تلين جي بر قدلين تيني ودرت وري صلاة سلفي دراجر خفتة تغني في هاي فتتني جالس ني وقس يار كجنا انك عم فتيجو لماذا صلاة هي خطيه دي نيجو بروار انتان لبو كيسه دلي دي فما كان فتير صلاة دي سي دي نيجو خنا بويا قرنا خنا مالي قولني رخون شنجن بويا شنن كان تراويس مع الإمام ما وجد أبر الله أكبرين تكبيرتان درات الشاي سندبرين الأمر بالخواتم الله أكبرين سبيت إمامات سندبرين خاتمات الوجنين مثلا بويا كان اللي كبرين دقيسو جانين عصري الله أكبرين درات سندبرين سنان درات سندبرين تبودا سندبرين زهري عصري بودان ونجب زهري درانيس بودانيس أرجيس جمعة صلاة كلام فيجن صلاة ركاب ربوس جمعة بودانيس خاتمة بويا جمعة خنا سنة بودانيس درانيس شوف أسريس جيسين نفته مغربا سكسمت عشاء سكسمت بتك بودر رانين جاين جيشو ويا خنا خاتمة تولشون أكبريدت صلاة ربي غن هوجتي كبريدة جيش تجان صلاة نقول كجو أبو أكنا بريد شتينا جيش ربي سيابريد شو جان صلاة ورا صلاة نيجي بس ربي نوابور آمين صلاة نيجي بيفتي فما أبو أكنا بريد شتيه ركوع سجود خيسوان برا حساسان سجود خيسوا تنمر بيجيسن جتا قلبي تردي بيسا صلاة روحي قبل صلاة روحي قبل صلاة روحي كبيو صلاة والملكنا كسينجر إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر يا رب سبحان الله صلاة نيف ما فو هم ترانا مرور كتيا إدى صلاة هم ترانا مرور كتيا صلاة روحي كبيو صلاة أكرب بفضل صلاة سنجر صلاة نما الله أكبر وانا ما اجد ميادي هم مع الله وريت يركاسي انجيز مال تسيف دفير جدي مات اسمت كان جامو انجرو روحو كبيچو غرا خنا جلا حايتي انتيزون مات عمر حايتي شوف فولا موتي تشاجر فولا داني تشاتينجر harka waliin maratanii dhaabbachuun dubbilaa beet oo gabrummaan tana irraa jirtuun je harka kee waliin qabdee kansa sossoon asirra kaayyatee sodaa rabbii adda tanarra namni bakkitti kabajaa qabdu jirtu ilma namaa fuula kana rabbiif lafa keeytan baat funyaaniin lafan tuqu jettee adda lafa dhaabbeen teetu waliin lafa keeysa rabbiif jechoo izan salaata khushuuca qabu bise akkasi salaanne ogba ramadaan irraa baane illee itti fufuu dandeenya jechuudha salaanni takka yoo sirraa qeebalan salaata biraa akkati salaatu irra seedaddi jechuudha khayriin sirraa qeebalamnaan khayrii biraa akka dalaydu irra sakaafti jechuudha obboleeytii qabdiyyaan khayriin hoggaati arra salaata kana jamaa wajji salaat namni zuhri meeti jarrabi ilaali hayaata kee keessatti guyya subii jamaa wajji salaat zuhri sumaaf mijjeeysa akka jamaa wajji salaat asri sumaaf mijjeeysa akkati jamaa wajji salaat guyyaati immoo tokko jamaa keeysaa baaf hunoo dhale kan kanumatti kophaa salaatu si fide jechuudha izan obboleeytii qabdi khayriinis sharriillee wakadhaalika akkasumas obboleeytii qabdi wal dhaddalti jechuudha izan sharriin sirra dhaluu eenyu dor sharriin akkasirratti hin dhalle eenyu godhaa je abbaaf irraa godhe jechuudha abbaaf irraa godhe warra khayruma horsiise rabbina waa godhe warra khayrummaan itti taate rabbina waa godhe kanaaf obboleeyyan kiyya ka islaamaa guyyaa hamma kana keeysa jala murachuu qabna akka guyyaan kun guyyaa laylatul qadri illee keeysa barbaadamu waan ta'eef akka haasawa adda addaatiin illee finne jechuudha akka hifannaa adda addaatiin illee finne jechuudha fayya da'watun isiintun rabbi kadhaalleen isii keeysatti akkaan barbaachisaadha jechuudha hifachuulleen barbaachisu jechuudha nabi alayhi salaatu wassalaam irraa maganfatan hifannaatan allahumma inni a'uudhu bika min al-'ajzi wal kasli ya rabbi khiyya hifannaa fi dadhabbi irraa sin maganji salaatu mataraawii kan
صلاة جمعاء خن يا ربي بآسي قد يا جران وانا كسل فاتن جريت إنها لكبيرة يا رب سبحان الله والفات لي نبي تشوما بآ أجائبا فورني رخاء الله أكبر مسجد أنان يا أديخي إسمان وزانيت والله أكنا ما انتهى تعافيف دني رخاء يعني تسيط الفاتح إلا من رحم ربك وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين يا رب سبحان الله ورنا صدات الرمل سلانة الفاتونا دبي لافتو سينا أي صلاة مشانن كان جيسو وقتي سارت يرو ساترت الفاتونا بآنا كستك الفاتون جرتيا والربين إنها لكبيرة جنجتو سلانة الفاتونا يا رب جل وعلا إن الرمل إلا على الخاشعين ورا ربي صدات الرتمل ورا ربي صداتهم أكم صفتاني وقيم الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون الذين يظنون والريادن خلقهم سنيا أنهم ملاقو ربهم جن ربي خين يقتبوا تينيا كياما جني قيان تقص ديمو تاء قيا سر ربي خين يقتبوا تينيا ثواب صلاة خنا قيا سر كنا والرجع الرسلان لا فعل ربي جل وعلا تنا صلاة لا في سيجو حسابا في ميزانا فولدر نيجتا غافي قبريتي نيجتا ربي غيا قبري خيس نغافت شوتا غنانا ميزان غيا قياما دفه وما ربي سنون درت فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية نمني ميزان خيري ساول فاتح فهو في عيشة راضية جروي سجالة خيس جر إدا جنا قياد تكو قيان وجين نما ميزانم تلفوتا قيا صلاة نخيهم ميزان خيس خايم قيا صلاة إيسونيس ميزان خيس خايم قيا ونلمان كو والمدارج فموتا ودفاقي سمدوكم سه صلاة ربي سر الله فتيجو ودبنتو صلاة الله فتو جرن الله فتو والله فتو يو نقوم أنا كسيت أمانة وجو يو أمو إتنا أمانين كانت شلا قوتي تو صلاة ما هم فرديش تو سيرو ورسا ولا بسيف قاتو رتو كوكا أمات الصلاة يتتو نما جاي بيت خانة تيسي جرا وهم برات إنسان يبجرو جري بيرو بيام فول ربي لك خنمان صلاة خنون الراك إبلا منه خنمان صلاة خنا ويا بيرو كربين كيانا رابر بادو جيسم وبليس ونمو يا أفتين يا ويها كسمو كذا بريا أفتين يا ور كل شيء هالك إلا وجهه وهو فول ربي تيجاني دلقا ملي والنبراج افتي ربما ذات ربي ملي فول ربي ملي والنبراج افتي ربما مفتيش هو جينتي سلاني خيخنا قفاها إباداتي تنا قفاها صدقات يا صدقات قفاها صلاة يا صلاة قراتي يا قراتي ملي أطول ربما مفتيش أتي متانكي بركزي نطول ربما مفتيش نيجو تكو ربما مفتيش أمو ديرتي نموان دبمو خيسة يرو دمتو عمري دمتو خنا خيسة وان دمني دلي جيتو وان دمني صلاة خنا إبادة ربي خنا خيرية ربي دلي تو خنا جيتو إذا يوان كان دوغوم سنه وان ربي تون هندي نور الله فتيجو أمرين جمع ربي تدي نكونيس نور الله فتيجو وكان النبي صلى الله عليه وسلم إرجمان الله جل يجتهد في العشر الأواخر كلها ما لا يجتهد في غيرها نبي عليه الصلاة والسلام خرنبو داخل خيسا نججباته ما لا يجتهد في غيرها وان باتي بلا خيسا ججبانه خرنبو داخل خيسا ججباته خرن جدو سنيفي خرن دبر سنيفي خبو داخل أكما تكو قدون قبنو بليسو يوان برادم خرنبو داخل نمادرو تولفته سنة صلاة مؤذنة أذان وزور ماو أسر ماو يوان برادد جيرم فيدو قبضة يچو ولين جرائي قبيرا والله سنة راجة دي آوه قبيرا آئينجي واي واتوا نجري تاني قبير مو قبير ميت خورنا همه هفخانة شانانو ما هفخانة لا شانانو ما هفخانة نبينا عليه مال جنان وفي رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر أو إرجع ربي قتل النوم قاري بسنيتاتو نم ربي في ويا آخر آية من إرجع ربي سبحان الله سنيفي
نبي ربي تتلجو يجو صلوات الله وسلامه عليه نبي تتلجو خورنا جدوتي في دي الدم دبرساني في همها في خنا كتو كودون كم نيجو نتيس نبي نو خورنا درا خيسا نيس نرا فنيس نخا كس جمير خورنا بيدم درا خيسا خورنا بودا خنا مو هذا منا سات اللي ركاز أبو هذا منا اللي في وجه خافتها شوف أهو ربي يجرن واقول يا بلايسو ما أمين جا هذا منا اللي في وجه فوته متأخر اللي في وجه فوته لا تطوهن نمتة تدورين أدب وتعار منا خيسا تيس وحيا لي هل كان ساني جراجسا وإيه كذا له هذا منا ساني خاسة جولة ساني خاسة نخاس أبا هرم مسجدا خورنكم قرنا جبا كان يجاتي إبادات في وجه أبا جولة هذا مناتيس إلمانيس ميخا ربي ليلة القدر خيسة خير أدات اللي خطب رزقي باية أمتات اللي خطب نقاور حكيكم فيها يفرق كل أمر حكيم أمري هند أبلو فا وربرنا دو أبلو فا وربرنا فولو أبلو فا وربرنا مفولمو خان كفولمو خان كفول وني فولن مو ملكيس نفولني بيه دعائن وان غارس ربي رافولني بيه كسمو كم اتكتيه يا خنا ربين والله إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا يا ربي جل وعلا والله نملكم أن تتفقوا والله دلقا سالة فبدن قونوا يا ربي جل وعلا هل جزاء الإحسان إلا الإحسان أبونا ما وان غاري دلقي وما غارين غلطة غلطة أتي غاري دلقي ربي نحمتهم سيغلطة نقلتا نقلت يلتو هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان جاوة أبو ربين ميوان غارين مدلقي وما غارين غلطة غلطة إذن دو والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين ورجت جباتا خراخ إن يخنا خيست إبادات إن ينمجت جباتا